واش الخوت، قبل ما غادي نبداو باول مباراه، ولكن قبل ما غادي نبداو باول مباراه غادي ندخلو نشوفو الدراري ديال ولاد الشعب، ولاد الشعب اخوتي. بصحتكم خوتي الاوليدي 12، ولكن هاد الورقه تحطت للدراري الاخرين ماشي ولاد الشعب. بصح الدري اللي لعب هاد الماتش هذا بصحتك خويا، واخا لعبتيها بميس صغير ولكن بصحتك اخويا، فرحت لك. Les matchs اللي تحطوا للدراري اليوم راه بزاف اخوتي. 1-1 ديال ريال مدريد، score exact، score الثاني والثالث اللي تحط. 2-1 ديال ليفربول و2-1 ديال بلد الوليد. ها هي كلشي حداكم اخوتي، حتى حاجه ما كتخبى في هاد ال groupe. بصح الدراري اللي لعبوا معنا هاد les matchs كاملين بصحتكم، كاينه بزاف بقيت كنوريكم. ها هي لعبوها ب la mise كبير، يعني ملي كنقول لك لعب ب la mise كبير لعب ب la mise كبير. بالنسبه للدراري اللي كيشوفوا على حسب الثمن ديال ال VIP والثمن ديال الشعب، راه الثمن اللي بسيط بزاف، وانا باغي نربح بنادم بالعربيه، انا ما طامعش في فلوس ديال ولاد الشعب ولا شي حاجه، غير باغي عزلت بنادم يكون بنادم كيستاهل يلعب معاك، فهمتيني؟ حنا الا عزلت بنادم يلعب معايا يكون كيستاهل. اما هادو les matchs ديال البارح اللي تحطو راه باقي ماتشات بزاف. المهم خلينا نخرجو من هاد ال groupe هذا، ندخلو مباشرة بالنسبة للدراري اللي بغاو يلعبوا ال B ديال سيفيا، انا كيظهر لي هاد الماتش هذا يقدر يطلع حتى ex finale، والعلم لله، كتبقى كورة هادي. المهم ال double chance سيفيا يطلع ex يطلع دوسي، المهم ال B راه كاين هاد الماتش هذا. المهم قبل ما غادي نهضروا على هاد الماتش هذا، خلينا نهضروا على شي حاجة اللي اهم بزاف. باريس سان جيرمان هاد الماتش هذا راه باقي يتزاد فيه البيوت. نعطيو الماتشات اللي كاين غدا ان شاء الله. نمشيو مباشره للدوري الاسباني، مباراه القمه اللي كتجمع ما بين الاتليتيكو مع الماريا. هذا الماتش هذا ماتش اللي مفتوح بزاف. الماريا اضعف فريق حاليا، 37 جول اللي تسجلت على الماريا حاليا في ظرف 15 مباراه، حطموا الرقم القياسي واضعف دفاع حاليا في الليغا، ومع لاعبين مع اقوى هجوم في الليغا. الماتش اخوتي اتليتيك اخوتي as finale وال plus match كامل، واتليتيك تقدر تربح بالجول هذا حيت لاعبين مع فرقه اللي ال niveau طايح بزاف. الماتش الثاني اللي كيتجمع ما بين البيلباو وغرانادا، ثاني اضعف دفاع حاليا في الليغا الاسبانيه هو غرانادا، مسجل عليه 35 هدف، وتا الدفاع هاد البيلباو راه ما بيش. المهم هاد الماتش هذا احتمال كبير يطلع douze finale ولا كان شي دغدغ في اللعب وصافي. بالنسبه les matchs اخوتي اللي كاينه غدا، كاينه اللعب شويه الكمار. هاد الماتش راه حطيتو الدراري في ال VIP plus match كامل، هاد الماتش حطيتو plus match كامل الدراري. راه عيا شويه وهيداك اخوتي راه درتلكم الفيديو. بالنسبه للطاليان، الماتش اللي كيجمع ما بين مونزا وجينوا، هاد الماتش تلعبوه ال B، فرق بجوج يماركيو على بعضياتهم، وال as finale. مونزا احسن من جينوا. باش نفهمكم، اللاعب اللي كيتحط في اليوتيوب راه ماشي هو اللي كيتحط في الفي اي بي، الفي اي بي راه كيتحط اللاعب مبدل على هذا بزاف باش تعرفوا اللي كاين اخوتي. ال VIP كيتحط فيه اللاعب اللي fixe عاوتاني مليار في المية. plus match كامل ديال بارما، الماتش ديال بولفينيتو مع ايفيلون. هاد الماتش هذا لعبوه ال B، هاد الماتش هذا B فراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم. مباراة القمة كتجمع ما بين هذا تحط في ال VIP هذا. كاين واحد الهوتة غدا ان شاء الله يا ربي، وكل شيء يتقاولوا في هذا الماتش هذا. وهذا الماتش هذا غيتحط للدراري في ال VIP، وماتش اللي مضمون مليار في المية داخل ان شاء الله يا ربي. حنا ما كنعلموش بالغيب، حنا كنعطيو التوقع ديالنا، والحمد لله الدراري اللي معانا كلشي شايف بعينو ال groupe كي داير. فولهام وويست هام، هاد الماتش اخوتي تلعبوه ال B، فراقي بجوج ماركيو على بعضياتهم. تشيلسي اخوتي راه تربح ايفرتون، سوا كان شي خواض وصافي. تشيلسي احسن من ايفرتون 100%. ما دوخكمش ال rythme ديال ايفرتون مع السيتي مؤخرا، والربح اللي ربحت ايفرتون السيتي، ها باش يقادو الترتيب، باش ما يبقاش فرقه بعيدة على فرقه. المهم هذا الماتش هذا دوسينا ديال تشيلسي، ولكن اخوتي راه اللعب ديال ال VIP راه ماشي هو اللعب ديال اللي كنحط لكم دابا. بريس مع ديك ميدز، هاد الماتش بيه تا هو فراقي بجوج يماركيو على بعضياتهم. راه كاين اخوتي، وكذلك كاين ماتش اللي قلت لكم، واحد يتحط في ال VIP هو روما، والثاني ديال نيوكاستل، والثالث اللي غادي يتحط عاوتاني الهوته، واللي غادي تحط الدراري ال VIP كذلك. الماتش تلعبو dose finale plus match كامل، احسن حاجة لعبوه dose finale. الماتش هذا dose finale. الدراري، بالنسبة للدراري اللي بغاو يلعبو غدا، كاين ماتشات plus ديال بارما. بارما تماركاو ثلاثة البيوت في الماتش، وال B ديال هاد جنوا. يلا خوتي، والله يسهل عليكم كاملين.